السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم. النهاردة إن شاء الله للناس المحبي الكرة الطايرة لاعبين أو مدربين هنتكلم في التعديلات القانونية في القانون الدولي للكرة الطايرة اللي المفروض هتتم من بداية شهر يناير 2022. سواء كنت طالب في كلية تربية رياضية ولك يعني محب إنك تطلع على أحدث التعديلات، أو لاعب أو مدرب أو محب لكرة الطايرة. فإن شاء الله سريعا كده هنعرض بعض التعديلات السريعة اللي حصلت في القانون الدولي للمهتمين. التعديلات دي إن شاء الله هتتم من بداية يناير 22. عندنا بالنسبة لأول حاجة للتجهيزات والإعدادات الخاصة بالملعب. أرضية الملعب لو تفتكروا أو إحنا بنشوف بنقسم دايما كان بيكون بلون واحد، منطقة أمامية ومنطقة خلفية. حاليا لا، قال لك الاتحاد الدولي لابد إن إحنا نعمل ألوان مختلفة تفرق بين المنطقة الأمامية والمنطقة الخلفية، وأعتقد ده موجود في بعض الدوريات زي الدوري الإيطالي وغيره. فده أصبح قانون ملزم في البطولات الدولية. منطقة الإحماء اللي هي موجودة خارج المنطقة الحرة، على جانبي الملعب خالص خلف مقاعد البدلاء، أصبح حاليا موجودة. مش مشكلة إنها توجد، ولكن توجد بشكل لا يعوق الرؤية للمتفرجين. ولو في متفرجين أو في مدرج لازم يكون ارتفاع المدرج ده 2 متر ونص من سطح أرض الملعب. منطقة الجزاء كانت منطقة الجزاء دي بتوجد في خلف منطقة خلف مقاعد الاحتياط. توجد المنطقة دي علشان اللاعب اللي ينطرد خلال الشوط بيكون قاعد فيها وينزل الشوط اللي بعده. ده نظام اللعب هنا، ولكن المنطقة دي تم إلغائها، وترتب عليها طبعا إن اللاعب اللي بيتم طرده خلال الشوط، اللاعب ده بيتوجه لغرفة البدلاء أو غرفة تغيير الملابس وينتظر فيها لحتى نهاية الشوط. ده لما مطرود شوط. اما لو لاعب مستبعد نفس الكلام، بينتظر خارج خارج خالص، سواء بقى لاعب مستبعد، لاعب مطرود، لا مدرب نفسه مطرود، بيخرج بره وينتظر في منطقة ينتظر، أنا آسف، ينتظر في الجزء الخاص بتغيير ملابس، اللي هو غرفة تغيير الملابس بالنسبة للاعبين. الإضاءة كانت زمان موجودة في الملعب ما بتقلش عن 1500 وحدة ضوئية لوكس من منتصف أرض الملعب، لا علوها دلوقتي بقت 2000 لوكس. عرض الشبكة 1 متر، كان قبل كده من زائد أو 2 سنتي مسموح يعني بالزيادة أو نقص 2 سنتي، أصبح حاليا زائد أو 2، زائد أو ناقص 3 سنتي مسموح بيه. بالنسبة للمشاركين في الملعب اللي هو اللعيبة، طبعا كل اللاعبين اللي هينزلوا الملعب هم بس اللي هينزلوا منطقة اللعب والمقاعد البدلاء المسجلين اللي هو أعضاء الفريق فقط. هتستخدم ضغط طبي، هتستخدم حاجة خاصة بإصابتك أو ما شابه، هتكون ألوان مستخدم ألوان سوداء، ألوان بيضاء، يعني عشان تكون ألوان متناسبة مع اللبس اللي أنت لابسه وما يكونش فيه اختلاف عن جميع اللاعبين. حاليا أصبح، كان زمان عندنا اللاعب الليبرو لا يمكن أن يكون مدرب، ما يقومش بدور رئيس الفريق أو كابتن الفريق. حاليا لا، أصبح ممكن يكون رئيس الفريق في حالة لما ما كانش موجود مساعد مدرب، فممكن اللاعب الليبرو يقوم بدور رئيس الفريق أو الشوط. يعني لو رئيس شوط انطرد او خرج او غيره ممكن، واحنا عايزين نخلي رئيس الفريق هو المدرب، مش مشكله. طيب المدرب هو اللي انطرد، عندك رئيس الشوط ممكن نخليه، ولكن رئيس الشوط بصرف النظر هو مين يكون هو رئيس الفريق في حاله ما كانش فيه مساعد مدرب، او لو في مدرب مساعد للمدرب هو اللي بيقوم بدور رئيس، بدور المدرب يعني مؤقتا لحد ما تحل المشكله او المدرب مش موجود. المدرب بيتحرك قصاد او على امتداد خط الهجوم الخاص بيه من حتى نهاية الملعب بتاعه، بس بحيث ان هو ما يأثرش على الحكام اللي شغالين، سواء الحكام الراية اللي موجودين في آخر الملعب، بحيث يشوفوا الخطوط عادي براحتهم، ما يأثرش على الرؤية بتاعتهم. بالنسبة للتوقفات، لا يجوز طلب توقف بعد ما طلب توقف للعب سواء مستقطع او غيره، رفض. ما ينفعش في نفس التوقيت تطلبه تاني، والا الحكم هيجازيني ويحصل مشكله، خصوصا بعد ما ينتهي اللعبه، شغاله تنتهي واطلب من تاني في المشكله، اما في نفس التوقيت لا. الأوقات المستقطعة بيتم وفقا للاتحاد الدولي، قال لك بنتركها اللجنة المنظمة، ممكن تلغيها أو تسيبها. يعني مثلا في بعض البطولات اتنفذت ولغوا الوقت المستقطع الفني اللي هو مدته دقيقة، مفيش مشكلة. الاتحاد حط ده تعديل، قال لك إن إحنا وفقا للجنة المنظمة، وبالتالي حذف المادة الخاصة بالوقت المستقطع الفني على أساس إنها تتم وفقا للجنة المنظمة. احنا كان زمان عندنا التبديل الاستثنائي يشمل فقط اللاعب المصاب، اصبح حاليا اللاعب المطرود او اللاعب المستبعد ممكن ابدله تبديل استثنائي. لان كان زمان لو اللاعب المطرود او المستبعد ما وصلش ليه، ما عنديش تبديل بيه، ما ينفعش نعمل له تبديل استثنائي وبنعلن عنه اكتمال الفريق. دلوقتي لا، اصبح زيه زي اللاعب المصاب ويتم تبديله. طبعا دي حاجه كويسه وحاجه مرونه في اللعب بتاعنا. بعد كده
في تعديلات خاصة باللاعب الليبرو زي ما قلنا من شوية إن هو بيكون عندنا بيكون دور رئيس الفريق وكده. عندنا في لاعبين ليبرو ممكن لو عندنا طبعا قانون قال إن إحنا ممكن يكون عندنا لاعبين ليبرو في المباراة، ممكن نخلي يعني لهم الحق إنه يستخدموا زي مختلف عن بعضهم كمان، مش بس عن الفريق، لا عن بعضهم كمان عادي. وبالنسبه لسلوك المشاركين، العضو الفريق اللي هو اللي هسمحنا قبل كده لما احنا لغينا منطقه الجزاء وبالتالي حصل طرد، فانه هيتوجه لغرفه الملابس حتى ينتهي الشوط ومفيش عواقب اخرى غير كده. نفس المدرب نفس القصه اللي بيطرد بيروح يقعد في غرفه الملابس. الحكام بقى طبعا عندنا اضافه حكم يسموه، طبعا انتوا عارفين الشالنج سيستم اللي هو نظام الفيديو بنستخدمه في المباريات. فدلوقتي اصبح في، طالما هنستخدم نظام الفيديو فهنستخدم حكم تحدي موجود خلاص بقى رسمي، وكمان حكم احتياطي بجانب هيئة الحكام الموجودة، وده طبعا حتمي عندما بستخدم نظام التحدي. في الحكم التحدي بقى اللي هو الشالنج سيستم هيقعد فين؟ هيقعد مهامه في الكشك الخاص بالتحدي او المكان الخاص اللي هو بيدير فيه التحدي وبيدير فيه الشالنج سيستم بتاعه وبيشوف الفيديوهات وكده. وبيحددوا في ساعتها المندوب الدولي بتاع الاتحاد الدولي بيشرف على عملية التحدي بيشوف إنها ماشية بشكل سليم وفقا للوائح المعمول بيها. طبعا بيبتدي زي الحكام زي الحكام بيخطر الحكم الأول بطبيعة الخطأ اللي هو ظهر في التحدي، ويوقع في نهاية المباراة على ورقة التسجيل. الحكم الاحتياطي بيكون أصبح إلزاميا وجود حكم احتياطي بيقدم مسؤولياته مع الحكام، بيرتدي زي الحكام الحكم التاني لو تعبان وعايزين يستبدله بيستبدل الحكم التاني، بيساعد الحكم التاني في انه المنطقه الحره بتكون فاضيه، وبيعطي تعليمات لعضو الفريق لو في واحد انطرد ولا حاجه بنطلعه بره. هو يعني بيسهل العمليه دي انه بيوجه عضو الفريق مطرود لغرفه الملابس. اللعيبه اللي في منطقه الاحماء هو بيسيطر عليهم ويتعامل معاهم ويحاول يخليهم ملتزمين بيها وعلى قاعده البدلاء. بيجهز الاربع كور للماتش مع الحكم التاني. ثاني بيساعد الحكم التاني في مساعدة الحكم التاني في توجيه اللاعبي المجففي الأرضيات. كمان بالنسبة للحكام كان عندنا إلزامي وجود أربع حكام أو أربع قضاة خطوط على الخطوط. أصبح حاليا على العملية مش ملزمة وفقا للاتحاد وفقا للمباراة نفسها وفقا للبطولة، لأن الشالنج سيستم أصلا أصبح حتة الحكام الخطوط دي يعني مش مهمة قوي أو ممكن نستغنى عنها في الشالنج سيستم، فبالتالي أصبحت غير ملزمة. عدم إلزام بوجود أربع خطوط، ممكن بس يكتفوا باتنين فقط. وشكرا، وأتمنى يكون قدرت أفيدكم بالتعديلات الجديدة في القانون الدولي. كان معاكم دكتور أحمد الراعي، تحياتي، ولو حد احتاج حاجة أو ليك معلومة أو حاجة إيميلي موجود، تواصل معايا وأنا تحت أمرك.